السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. فيديو جديد ويوم جديد ويلا نشوف هنعمل ايه. اول حاجة عايزة اقول لكم شكرا من قلبي، بحبكم جدا على الكومنتات الجميلة اللي بتكتبوها، على اللايكات الحلوة، على يعني مشاهدتكم للفيديو دلوقتي بقت احسن من الاول. حابة اشكركم الاول، وطبعا بشكر الناس اللي لسه داخلة عندي القناة جديد. نورتوني وشرفتوني ودايما وجودكم على راسي. عايزه اقول لكم بقى النهارده ما كانش عندي في التلاجة حاجه حرفيا خالص، ما كانش عندي حاجه في التلاجة خالص. فقلت بقى ايه، خلاص بقى ما بدهاش، مضطره بقى ان انا انزل. انا بجيب دلوقتي حاجات بالطلب كده، يعني على قد استخدامنا، يعني يومين ثلاثه بالكتير. مش عايزه اكتر حاجات لان مش عايزه اخلي حاجات باقيه في التلاجة، يعني كده تمام. هتعرفوا بعدين. المهم بقى كل فيديو هقول لكم هتعرفوا بعدين، لان كل فيديو هيوديكم الفيديو اللي بعده هتفهموا فيه اكتر. هنا بقى انا اشتريت ايه، نزلت اشتريت طماطم واشتريت خيار واشتريت فلفل واشتريت شطه حراقه سيكه، علشان قلت يعني ربما اعمل مسقعه، اعمل حاجه يعني تنفع. هنا بقى ايه، واشتريت بقى شطه وكده. رحت جايبه منظمات التلاجة دي ورحت حاطه فيها. تمام. بس على فكرة انا ما غسلتهوش. ليه بقى ما غسلتهوش؟ خضار الصيف ما بيستحملش، فطبعا ما بيستحملش الايه، ما بيستحملش الغسيل. تمام. والجو حر، بنغسل حاجه بتبقى فيها ميه، لو ما اتصفتش كويس وتنشفت كويس، يعني عايز عشان تغسليها تصفيها وتنشفيها بفوطه كويس، تبقى ايه عشان تعيش معاكي. غير كده هتلاقيها بقى ايه، تبطع على بعضها وتبقى مش حلوه، تبوظ منك بسرعه، فعمرها مش بيطول. لا، قلت بقى خلاص انا اجيبهم واحطهم كده في التلاجة من غير ما اغسل ومن غير ما اعمل اي حاجه، وكل ما اخرج حاجه من التلاجة اغسلها اول باول. هنا بقى قلت بقى ايه، خلاص عايزه احضر بقى الفطار. تمام. حضرت الفطار بتاعي. عملنا ايه بقى، كانت ماما عامله لي، طبعا ماما كانت مدمسه لي فول عندها. بصوا عايزه اقول لكم حاجه كده فاخر من الاخر، ولا تقولوا بقى احسن واحد في عندنا بيعمل فول، لا بصراحه ام علاء عدت الحدود في الفول يعني. بس المهم بقى ايه، عايزاكم تكتبوا بقى ام علاء عدت الحدود، عشان خاطر تعرفي ان هي ايه، عدت يعني. بتعمل شويه فول بصراحه زبده. المهم انا برضو طلعنا كيس الفول كده، بعمل ايه بقى علشان يفك معايا بسرعه، بحط البلاستيكيه فيها شويه ميه وبنزل فيهم بكيس الفول زي ما هو كده. تمام. بس بيفك بقى مع نفسه خالص بسرعه، يعني مش بيغيب اصلا. هما 10 دقايق يا معتز، 10 دقايق وايه وبيكون فك على طول. هنا بقى كنت جايبه طماطم، طبعا انتوا عارفين شفتوا المشتريات، فقلت بقى اخد طماطمايه كده وخيارايه اقطعهم كده ونعمل طبق جبنه. جبنه تلاجة عاديه من بتاعه السوبر ماركت، جبنه تلاجة. نعمل بقى ايه، طبق جبنه كده بطماطم بخيار بطحينه بزيت حار كده، ايه تحابيش يعني. ونقطع اناناسيه عشان معتز بحب الاناناس جدا. بس ونعمل احلى طبق فول بالزيت حار والطحينه. عجب عجب عجب. هنا بقى بشرب بريل ليه يا جماعه؟ عشان عندي املاح وعندي شويه التهابات كده. طبعا اول ما بحس ان انا رجلي بدات توجعني وبحس ان جنبي بدا هيأثر عليا بقى ويوديني المستشفى واتعب والحاجات دي، فبلحق نفسي واجيب ايه بتاعه بريل كده. بجيب 2، بشرب واحده مره واحده والتانية بقى اشربها تاني يوم الصبح، واحده واحده بقى كده من اول ما اصحى. اخدها كده ايه، سيكه سيكه كده، حبه حبه، لحد ما ايه، اخد حبه حبه كده. علشان على الريق يعني، وكده جميل، احلى من ميه الشعير كمان. اولا انا بعرفش اشرب ميه شعير، وهو ده ميه شعير بس يعني ايه، يعني ده حس ان الطعم بتاعه يعني احسن شويه، مقبول يعني بالنسبه لي. فانا قلت خلاص بقى، وجبت بقى خيار كده، نص خياره خدتها قطعتها على الطماطم، ونصها خدتها ايه، قطعتها كده برضو الولاد ياكلوها جنب الفطار وبس. وحطيت بقى الفول على النار جنب مني على ما اخلص ايه بقى، يعني الاناناس اقطعه والحاجات دي، يكون الفول فك معايا ويكون سخن كمان. بس كده كان احلى فطار. بصوا تحابيش وخفيف مش تقيل على فكرة، حاجة كده مية مية. هنا بقى كنت انا قطعت السلطة خلاص كلها. تمام. وجهزت الطبق جنبي، كان عضي لسه بيجيب الجبنة، هو معتز. بس قلت بقى خلاص اقطع الاناناسيه. ما قطعتش اكتر من اناناسيه لان انا عارفه لو قطعت 2 هيبقوا منهم، وانا مش عايزاه يتبقى منه. يعني انا عايزه خلاص قطعنا الحاجه، اتقطعت تتاكل.
ما اتقطعتش هتتساب في الطبق، يا اما مش هياكلوها، يا اما هتتحط في التلاجة في علبة وهتتنسى وهتبوظ. فالافضل ان احنا نقطع على قد استخدامنا، وبعد كده لو عاوزوا تاني كنت هقطع لهم. لقيتهم لا كده تمام، والاكل يا دوبك بالظبط على ما قد ما عملت على قد ما ايه ما كفانا. فالاطباق ترجع فاضيه احسن ما يرجع فيها. بصراحه كرهت حكايه ان الاطباق يرجع فيها اكل وارجع احطه في التلاجة وارجع اطلعه من التلاجة، بصراحه ملل. لا، هو الوجبه بتتعمل بوجبتها افضل واحسن بكتير. يا اما تتحط في التلاجة بتنشف، يا اما بتبوظ، يا اما بتنسيها، يا اما اصلا الولاد خلاص ما بيردوش يجوا امها تاني. هم عندي بص ولادي هقول لكم، الحاجه مقطوعه قدامهم يعني كده تمام، بس غير كده ماشي مش بياكلوها. او يقول لك لا خلاص انا مش عايزها بقى، تحس ان هو قرف منها تاني. لا، فهو بالتالي دلوقتي بقيت اعمل لهم كده ايه على قد طلب بطلب، علشان خاطر ما يبقوش حاجه. بس هتقولوا لي انت بتعملي بالشمال ليه يا دودو؟ هقول لكم لا مش بعمل بالشمال ولا حاجه يا جماعه. انا بعمل بايدي اليمين بس عشان جايبه الكاميرا الاماميه، كنت بصور بيها قلت اجربها. بصراحه بقالي فتره بصور بالاماميه يعني، بس يعني عشان ما حدش يفكر ان انا بعمل بالشمال ولا حاجه، لا انا بعمل من اليمين بس الكاميرا هي اللي مديره البتاع. هنا بقى كان خلاص قربت إيه افتح بقى اخد بق كده علشان خاطر ايه. قلت لكم انا كنت لسه صاحيه ولازم اشرب بريل على الريق علشان خاطر يعني حلو كده للكلى. تمام. هنا عضيه كان جاب بقى الجبنه، مسكتها كده بصوا، عايزه اقول لكم ده ب20 جنيه جبنه، معرفش ازاي بس هو ب20 جنيه. يلا مش مشكله، يعني هو جت على 20 جنيه الجبنه دي. فالمهم الناس عامله مقاطعه على السمك، اقسم بالله والسمك غالي. يعني طب فين المقاطعه؟ عملت ايه؟ ما عملتش حاجه. بالنسبه لعندنا هنا ما عملتش حاجه. السمك غالي، السردين ب 80 جنيه زي ما هو. البوري اللي كان ب 100 جنيه زاد بقى ب 200 جنيه، علشان طبعا انتوا عارفين موسم بقى وشم النسيم والحاجات دي. الاسعار الناس يعني انا بسمع في اسكندريه بيقولوا ايه، في اسكندريه بيقول لك في اسكندريه السمك نزل بقى ب 30 وب 50 وب 40 والحاجات حاجات غريبه كده. طبعا ما فيش الكلام ده عندنا هنا خالص، ما تعرفوش ليه. يعني احنا المقاطعه بتتعمل عند الناس كلها وبتمشي وبتبقى كويسه الا عندنا. يعني الواحد بصراحة صعب والله. بس المهم بقى هنا ايه، كنت انا بعمل الطماطم والجبنة وقلبتها وحطيت لهم طحينة وزيتحار. تمام. ورحت اجيب الزيتحار اهو. كنت هقول لكم انا رحت فين، كنت بدور على نفسي في المطبخ، اكتشفت ان انا كنت بجيب الزيتحار وغيبت عليكم شوية. بس كان احلى فطار بقى يستاهل بقكم كده. انا خلصت الفطار بتاعي. ويا رب الفيديوهات اللي انا بنزلها تكون عاجباكم، ويا رب تكونوا بتستفادوا منها ان شاء الله، لو حتى قدر بسيط من الاستفاده يعني، او تكون فكره او معلومه ان انت مثلا لو محتاره. مش كل يوم هنفطر فول، مش كل يوم هنفطر جبنه، بس يعني تغيير من باب التغيير. تمام. هنا بقى كنا حضرنا الفطار بتاعنا، تعالوا اتفضلوا معانا. لو لسه جديده في القناه متنسيش تشتركي معايا وتحطي لايك وسبسكرايب علشان كل ما انزل فيديو جديد يوصلك مني اشعار وتكوني اول واحده بتشاهد الفيديو. عايزه اقول لكم سلام عليكم.